الانجليزي بقى داخل في التركي. ما اعرفش انتوا في الفتره الاخيره لاحظتوا في لغه الحديث بتاعت الاتراك او الكلام بتاع الاتراك بقى ممكن يقولوا كلمه انجليزي ويحطوا عليها اللاحقه التركي فتاخد شكل تاني. زي ايه مثلا؟ زي لما يكون حد مثلا عايز ياكد على حد في حاجه او يخلي حد ياكد الموضوع، مثلا يقول له مثلا ايه اوكي لاتيم. او مثلا من شويه سمعت واحد معدي مع صاحبه يقول له بان هير شيء اوكي، يعني انا تمام مع كل حاجه، انا دايس في اي حاجه. فهو طبعا هنا استخدم اوكي وحط اللي هي اللاحقه بتاعت الايه بتاعت المتكلم اللي هو على انا. خلينا ابسط لكم الفكره زي ايه جاي من ايه عندنا. مثلا يعني عندنا مثلا في مصر يقول لك مثلا اتصلت بيه وهو كنسل عليا، فهو خد الفعل بتاع كنسل وبدا ان هو يصيغه بالشكل العربي ويحط عليه مثلا الحروف بقى بتاعت الجر او غيره او الحاجات دي كلها، فبدا المتحدث او المتكلم او المستمع العربي بقى يفهم. نفس الحكايه برضو التركي بقى يفهم. بس انا ليه بقول لكم ده؟ بقول لكم لان لو حد لاحظ ان مثلا لما بيجي تركيا ولا حاجه، هو اكتر اللغه، مش اكتر اللغه، هي اللغه يعتبر الوحيده اللي بيحبوا يتكلموا بيها او بيتكلموا بيها او ممكن اكترهم ما يعرفش غيرها، هي اللغه التركيه بس كده. فقولوا لي بقى في اللهجات اللي انتوا تعرفوها او اللهجات المختلفه سواء عربي او غيره، ايه الكلمات اللي احنا ممكن نكون بنستخدمه من لغه تانية وبنحطه كده وبنديله الشكل التاني زي اللي انا قلته لكم.